يقول له وصادق وصادق صديق انت وفو ومخلص. وصادق. احبك ما احب غيرك. وصادق. وحق الهادي والباقر وصادق تظل انت اعز محبوب لي. حبيبي. شو يقول له؟ يقول له يوميا انفجار بكي عندنا يصير، ادري شلون ما نركب بعد، ادري شلون ما نصعد بعد كي. صارت بي دقه شلون ذاك اليوم من باب المعظم جيت عبريه. صعدت وحده يمي. مو عجوز تقول. اظن يمكن عمرها تقول 600، كلها مدقدقه من الرجل حق الراس، لا من الجنوب ولا كرديه، ملحقه للرشيد وشايفه القعقاع، يمكن حاضره بصلح الحديبية، حاطه تشيس يمهم، التشيس ما ادري ايش بيه، كل ساعة تمده براسها شوية، تتلمض علي وتلتفت كل ساعة، قلت الموت جانا وقافل علي، قلق كلش قلق، جبت الدرب تعبان، ولقني التشيس كلش احمرت بيه، حقيقة انا خفت بايق هو من التشيس، اول مرة عدت بيد رجلي، جوز حزام عندهم التفت للموت، جوز الفخخات تطلع الحجية، شفت انا عليها، وخذت منها التشيس، قلت ما يتبع شو ماكو كل شارع، طلع كله تتنثار العجوز تريد تاخذ حقها منه وتلف الزقاره.